وكيف ما طلبتوها مني حلوة بلا مراشم وبلا بيض وبعجينه واحدة غادي نحضروا هاد الاشكال كاملين غنحضروهم. واخا تكوني اول مرة غتصاوبي الحلوة في حياتك غادي تنجح معاك 100%. فقط تابعي قناة وصفات مع شيماء وما تنسيش j'aime وال partage وتخلي لي شي تعليق. اول حاجة غنحتاجو باكية ديال الزبدة وكاس ديال السكر. كيف ما كنذكر دائما ممكن تقسموا المقادير كما انكم ممكن تدوبلوهم. اذا درنا باكية ديال الزبدة كاس ديال السكر، نخلطوا المكونات حتى ما تيبقاش يبان لينا داك السكر، وغادي نضيفوا كاس ديال الزيت ما عامرش. بالنسبة للكاس كنعبر بالكاس الكبير. هنا كنوريكم البيض، يعني راه ما غتستعملوش البيض، ديروا غير نصف كاس ديال الماء صغير فقط، ما ديروش البيض نهائيا. تبعي الوصفة كيف ما عطيتك، ما تزيديها ما تنقصيها. سيري جربيها ان شاء الله ورجعي خلي لي commentaire ديالك. الناس اللي جربوها خليو لي les commentaires ديالكم. غنديروا sachet ديال الخميره وشوفوا تبارك الله كطلع لينا الكريمة. ومن بعد غنبداو نضيفوا الدقيق تدريجيا مع رشيشه ديال الملحة، تقريبا راه كيلو قل ربع اللي هي 750 غرام. نقسم العجين لجوج ديال الكويرات، الكويره الاولى غنضيف ليها جوج sachets ديال ال vanille، والكويره الثانية غندير ليها قشور الحامض مع قشور الليمون. اذا حلوة اقتصادية، عندك قشور الحامض وقشور الليمون ديريهم. تقدري تقسمي العجين لخمسة د الاشكال، كل شكل ديري ليها نكهة. انا هنا جوج النكهات الله يجعل البركة، نخرج منهم نكهات رائعين. وغادي ناخذ ديال ال vanille، حاولوا تسرحوها ما بين جوج ديال البلاستيكات، ديما ضروري الصابلي اولا الحلوة ديالكم سرحوها بين جوج بلاستيكات. وغناخذ هنايا غير الكاس، خدي الكاس القطر اللي بغيتي وبداي قطعية هكا على شكل هلال، كنفضل تكون هكا طويلة من الاحسن. والشكيل الثاني اللي درنا ليه النكهة ديال الحامض والبرتقال غنديرو هكا غير على شكل كويرات. وغادي ناخذ اي حاجة نديروها الثقب هذا في الوسط وغندخلوه للفران يكون مسخن من قبل. الحلوة كاملة كنكون الفران مسخن من قبل وكنقصوا العافية، كتجي العافية من التحت حتى كيتحمر، وعاد كنشمعوه شي شوية من الفوق باش يتحمر لينا. فهنا غندخلو الفران، ومن بعد ما خرجته تحمر ليا غادي ناخذ الشوكولا بيضاء. بالنسبة للمبتدئات الشوكولا بيضاء او بديل الشوكولا كندوبوها مع شوية ديال الزيت في حمام مريم. من بعد هنا درت الكاوكاو حمرته بقشور ديالو باش يعطيني هذا اللوين كيعجبني انا هكا، ممكن نتوما تقشروه. وغادي نزين به النصف، وغادي نعاود عاوتاني هنا بالشوكولا سوداء. وضروري خاصكم ديروا واحد البلاستيكه باش ما يلصقش لكم الحلوة ديالكم في الطبسيل. كنشارك معكم كاع يعني المشاكل اللي تقدروا تطيحوا فيهم. ديروا البلاستيك باش ما يبقاش يلصق لكم الحلوة في الطبسيل ويتقشر لكم كاملين. الناس اللي déjà وقع لهم هذا المشكل هذا خليو لي commentaire واش حتى نتوما كان كيوقع لكم. غناخذوا الشوكولا سوداء وخططوا بها اللي بالبيضاء، يعني راه الفيديو موضح. وهنا غادي نديروا التعليكات. بالنسبة للتعليكه ديال الفراوله الشوكولا وديال ال pistache، المهم الا بغيتو التعليكات هادو خليو لي في les commentaires فقط باش يجي فيديو قصير. هذاك الشيء علاش ما شاركتهمش معكم، ولا بغيتوهم غندير فيديو خاص بهاد التعليكات. فنتمنى تشاركوني الاراء ديالكم و les j'aime وال partage، وتشتركوا في قناة وصفات مع شيماء. ضروري المساعدة هنا، ضروري خويا خاصو يجي يدخل يدي حتى هو يقول لي فين تحطي الحلوة هنايا. كنوجه ليه تحية من هنا، شكرا لك بزاف وشكرا للمتابعة ديالكم، شكرا للدعم ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة، وما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire. مع السلامة.